بسم الله. مش هتكلم كتير عن ال ADHD، اضطراب فرط الحركة وتشتت الانتباه، إلا إني عايز ألفت نظر حضراتكم لأن المرض ده بقى مبالغ فيه تشخيصه، يعني ولاد كتيرة قوي ودايما تجيلنا من مدارس. أصل ابنكم عنده فرط حركة، روحوا عالجوه، فيجولنا الولاد ونعمل لهم الاختبارات يطلعوا معقولين في الرينج طبيعي، يعني مبالغ فيه. يعني خليني اقول لحضراتكم عدد قليل قوي من مجموع الاهالي والمدرسين اللي بيظنوا ان اولادهم عندهم ADHD هو اللي فعلا بيبقى فرط حركه وتشتت انتباه، او فرط حركه بس او تشتت انتباه بس. الدرجات العاليه جدا منه يستحيل معاها ان الطفل يقدر ينتبه لماده علميه او يقعد يسمع منك موضوع ولا بتاع. دول اللي بنضطر ندخل ادويه قويه شويه ليهم، الاقل منهم شويه بندخل ادويه اخف شويه، اللي اقل الدرجات البسيطه بيعملوا بس جلسات تعديل سلوك، وجلسات علاج سلوكي معرفي. الاهم من ده ومن ده اللي عايز اقوله النهارده انه الدرجات البسيطه دي الولاد مشكلتهم بيبقى انهم ما بيعرفوش ينتبهوا الا لحاجه بيحبوها، يعني اللي مش جاي على كيفه يطنشه. فعايز اقول بس نصيحه للاهالي اللي عندهم ولاد او بنات من النوع ده، اللي عندهم شويه حركه زياده. ولادكم لما بيحبوا حاجة بينتبهوا ليها جدا وبيستوعبوها بشدة وبيبحثوا وراء تفاصيل مواضيعها بشطارة. حاولوا تعرفوا ولادكم بيحبوا ايه، دي نمرة واحد. ونمرة اتنين، حاولوا تحببوهم في الحاجات الصحيحة علشان لو حبوها هيشبطوا فيها وينجحوا ويتفوقوا فيها. واخيرا عايز اقول لحضراتكم ان كتير قوي من الناس النوابغ بالذات في الفنون، في عالم الفن، عندهم حاجة اسمها adult ADHD، يعني عندهم فرط حركة وتشتت انتباه بتاع الكبار البالغين، ومعظمهم طبعا كانوا متشخصين من وهم صغيرين. فمش شرط ابدا لما اقول ان في ولد او بنت ADHD الاهالي يتقهروا ونقول مفيش فايده ولادنا ضاعوا مننا ونلف بيهم الدنيا علشان نشوف لهم علاج. الموضوع ابسط من كده بشويه كتير. اعرفوا ولادكم بيحبوا ايه وحببوهم في الحاجات الصحيه، ان شاء الله تفرحوا بيهم ويبقوا احسن ولاد في الدنيا. شكرا جزيلا. سلام عليكم.